مين؟ ابو عصام. ابو عصام اذا طلع ضخم طويل وقف انت بالوجه. صباح الخير، كيف صحتك؟ نور، كيفك؟ نحن سألنا عنك وجينا لعندك، قالوا لنا انه انت بتفيدنا. اهلا وسهلا. بدنا نعرف كيلو الرز. الله يخلي هالابتسامه، شو ها؟ خلص زيح، طلع ما بيضرب. انا فكرت قلت حيفتح حدا بيضربنا، وقفته بالوجه. كيلو الرز كم حبة رز بقلبه؟ طيب احزرها بتربح انت. لما توصل على باب بيتك شو اول شيء بتشوفه؟ الباب. برافو زي العام. طيب ربحت معنا. نحن وين هون؟ مخيم مار الياس. اصدق اذا بناخذ سيرفيس بنروح على حبيبي عم. بدك شيء؟ بدي سلام. باي. حبيت الابتسامة والله، قد ما عم تضحك حابب فوت اتغدى عندك انا. اتغدى يا زلمة. عم يضحك عمي محمد، ما بصح لنا هيك قصيه نحن. صباح الخير حبيبي، كيفك؟ هون بيتك؟ نحن برنامج على الطريق هيك اسمه حزوره ومعلومه، فينا نحذرك شيء وبتربح؟ فينا؟ حذره. طب خلص انت زيح. انا بشوفك على الفيسبوك حبيبي انت، انا ححذر شو بتتابعني؟ لانك بتتابعني ححذره حزوره كثير سهلة. بتعرف شوي بالطبيخ انت، الرز وما الرز، يعني عندك فكرة. عندي. سؤال سهل، انا بدي ربحك لاني صدق حبيتك يعني. كيلو الرز كم حبة رز بقلبه؟ شو هي هاي؟ لحظة انت بتعرفها السؤال هيدا يا زلمة؟ عشان ما يربح. حذره حذره. طيب بس تروح على بيتك، توصل على باب البيت، اول شيء بتشوفه شو هو؟ مرتي. حرام، اقسم بالله شفقت عليك، عن جد هي اول شيء بتشوفه؟ مرتي. اعطيني اعطيني والله دمعني. تفضل يا خيي تفضل، ما بقى تروح على البيت يا خيي. يلا bye bye. اول شوف الام. الله يطول عمرك. حبني. تعال تعال تعال. مرحبا عم. على الفيسبوك انا بحضر كل يوم. انت حبيبي، انت حبيبي يا حبيبي. لا شو بدك؟ معلش معلش عم زيح محمد، ما بصير. لا هذا انا بظهره معي هيك، هلا بدي غيره. عجبت تحضرني؟ تعيد تعيد اخر وحده سجلتها. ايه مرتك جابت لك الروب. ايوه جابت لي وضاع الزنار، ايدي بزنارك نازل. حبيبي لا هلا انا كنت بدي احذرك حزيره. تفضل. بس انت ربحت معنا اصلا. اعطيني يا اخي. حبيبي يا عم تفضل. ميرسي. كيف صحتك انت منيح؟ شو هيدي التلزيقه؟ هيدي غسيل كلى. غسيل كلى؟ سلامة قلبك يا حبيبي. يسلمك يا رب. هيدي قصة غسيل الكلى. الله ما يجرب على الانسان. يعطيك العافية حبيبي. حبيبي في اخذ قبلة من الراس بس هيك. راسي ولو. حبيبي انت. انا تشرفت. سلامة قلبك. يلا bye bye حبيبي bye. كيف صحتك يا حبيبي؟ كيف صحتك؟ نحن برنامج بنحذر وبنربح، بتحب نلعب مع بعض؟ قبل ما نبلش بدي اقول لك يسعد لي هالابتسامه شو حلوة. فيك تقرب لعنا لهون على الضو؟ تفضل. حبيبي انت. حبيبي. اول ما توصل على بيتك. نعم. شو بيطلع بوجهك اول شيء؟ بيطلع بوجهي الدار. لا اول ما توصل على باب البيت شو بيطلع بوجهك اول شيء؟ بتطلع مرتك؟ قلنا لك الدار او المرة، بس افوت على البيت شو بيطلع بوجهي؟ لا بيطلع بوجهك الباب، ما انت اول ما وصلت على الباب خسرت معنا بتربح. حبيبي بدنا نقول لك الله يسعد مساك، وبدنا الرضا تبعك نحن. حبيبي يا عمي. الله يرضيكم وهالبسمه الحلوة وتكونوا عون لهالعالم. حبيبي الله يخليك، يلا bye bye. مع السلامة. Bye bye. والله حبيبي يا عمي، حبيبي bye. الله يخليك حبيبي. مرحبا مرحبا، وين رايحة؟ لا انزلي شوي بعد امرك، نحن هيك حزوره بدنا نحذرك ونروح. اعطيني اسم حشرة بتطير غير محمد، شو بدك فيه؟ فراشة. ايه لا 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 لا، لحظة لحظة، الفراشة من الطيور والزواحف. ايه ما انت قلت لها شو بيطير. ربحت يعني؟ زقفولة. ايه تفضلي حبيبة قلبي. يلا علق لاني لابس كفوف. علق يا محمد. علق بعرف. طالعة بيتنا بسألها شو طابخة واشياء. لا. طيب يلا وين؟ لا شو بخايف؟ روق يا اخي. تعال تعال تعال. مرحبا مرحبا، كيفك؟ نحن من برات المخيم، فينا نسألك سؤال وبتربحي معنا؟ قولي لنا. ايه فينا؟ ايه بس نعرف اسم حضرتك؟ نجاة. نجاة، اعطينا اسم حشرة غير محمد، شو بدك فيه؟ اسم حشرة بتطير. برغشة. البرغشة حشرة؟ بتطير. ربحتي معنا، تفضلي. ميرسي، شكرا. bye bye. شو عاملين اكل او بعد؟ bye bye bye. نسال لا انت هيك بتعمل. والله شوف الباب الاسود، باب اسود، كل الابواب لونهم اسود. فيني اسال انا؟ ايه ايه؟ ايه بتريحني. مرحبا. مرحبا، كيف صحتك؟ نحن هيك بنحذر العالم وبيربحوا، تلعبي معنا؟ بنحذرك حزيرة وبتربحيها. بدي يسألك محمد، سأله. مين احلى انا وهو؟ لك ما بيخك يا زلمة، اكيد انا. انا احلى؟ مين احلى؟ هذا سؤال، مين احلى؟ ولا واحد. ولا واحد. اوه بتربح معنا، بتربح معنا. تفضل يا حبيبتي، بدك شيء؟ bye bye. سلام. bye، اوعى تقرب لإيدك. انا واحد. دور، تعال نشوف. محمد نقزها؟ لا يا زلمة نقزها؟ سويا اذا قصدك. ما هي بس تشوفك بتنقز لحالها. صباح الخير. صباح الخير. أهلين، صباح النور. كيف صحتك؟ الحمد لله. بتعرفينا محمد؟ ايه. معروف معروف معروف. انسى. نحن وين هون ماما؟ مخيم مار الياس. مخيم مار الياس. طب انا بدي، نحن برنامج يا حبيبي. يعني حزوره ومعلومه، بنحذرك حزوره، اذا حزرتيها بتربحي معنا. واذا ما حزرتها؟ ما بتربحي. ايه خلينا نسأل، بس توصلي على باب بيتك اول شيء بيطلع بوجهك شو هو؟ الباب. ايه ربحتي. خليني اقول لك نحن عملنا قلنا ما حدا حيحزرها. ربحتي زقفولة. يلا امشي يلا. تعال تعال شو امشي ما ربحها. تفضلي. ما انا نسيت بتعرف. انت بتضلك. يلا bye bye. مبروك يا حجي. خليكي عشان بيرجع بياخذوا محمد لمه. هيك تعال الباب مفتوح. لا شو؟ لا، باب مفتوح. مرحبا. يا زلمة، تعال تعال باب مفتوح. لا شو شو؟ خلص، مرحبا. مرحبا. فينا نحذرك حزيرة وتربحي؟ هي ايه الحجة، الحجة وين؟ جوا. وين في حجة؟ السلام عليكم يا حجة، كيف صحتك؟ ان شاء الله رضاكي. عم تشرب شاي؟ ايه والله. حجة فينا، لا نحن برنامج حزورة ومعلومة، بس نحن مش من المخيم يعني، من برا جايين. بدي اسألك، فيكي تعطيني اسم شيء حشرة بتطير؟ اسم حشرة بتطير. فراشة؟ لا هي قصدها فراشة. ربحت. فراشة مش قصدها وما قصدها فراشة. قصدك بتطير. فراشة اللي بتطير؟ ايه صح، ربحت. ربحت. شو؟ ربحها. نقول لهم نشرب شاي. لا ربحها وبس. تا حجة بدنا نعطيكي ظرف، ما بدنا نفوت لأن ربحتي. مين هيدي العروس؟ قربي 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 قربي، شو اسمك؟ ماي؟ ماي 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 اثنين؟ يا اخي. تفضلي bye. يلا bye. بدنا نشوف. في حجة قاعدة هون. وين؟ طيب حذرها انت. حذرها. حشرة بتطير. حشرة بتطير. ايه. حجة مرحبا، كيف صحتك؟ هيدا اللي هون الك البسطة؟ طيب فينا نسألك سؤال؟ نحن حزورة ومعلومة برنامج. أنا شايفك على الفيسبوك بتحكي شيء بتاع. ايه؟ صح، عن جد عم بحكي. إعلامية. إعلامية، إعلامية ايه ايه صح صح. حبيبتي بدنا نسألك شيء هيك سهل وبتربحي معنا. شو رأيك؟ الرز على الدجاج شو بحطوا له؟ مين بعد جاب الرز على الدجاج يا حرام؟ ما بحطوا له شيء يعني. بحطوا له لحمه وبحطوا له مكسرات وبحطوا له هيهات يا ابو الزلو. ربحتي معنا. بدنا نقرب لعندك هيك، بدنا نقول لك مبروك. يلا bye bye. يلا تعال ليك. ليك هذا هذا هو الباب. هلا بندق ونحط اجرنا عشان ما يفتح هذا. مرحبا معلم، معلم مرحبا. كيفك عم؟ كيف صحتك؟ سلامة قلبك يا حبيبي. الله يسلمك. نحن لقينا باب بيت قلنا لندق. اهلا وسهلا. كيفك انت منيح؟ نحن وين هون؟ ايه؟ نحن وين؟ نحن الان من برات مار الياس هون يا حبيبي. مخيم مار الياس. مخيم مار الياس. حبيبي انت، نحن برنامج حزوره بدنا نحذرك شيء. اهلا وسهلا. شيء سهل وبتربح. ايه تفضل. شو هن اللونين اللي بنخلطهم مع بعض بيعملوا لنا لون رمادي؟ قوس قزح. لونين بنخلطهم مع بعض بيعملوا لنا لون رمادي. اسود وابيض. شو طلع دهان العام. ربحت معنا. هات ها. بنقول لك الف مبروك. بدك شيء؟ bye حبيبي، تفضلوا. يسلموا. الف تفضلوا. يا ويلي. الف تفضلوا يا اخي. مرحبا، انا بدي اتشكر متطوعين الاسعاف والانقاذ بمخيم مار الياس اللي واكبونا بهالجولة الحلوة عند أهلنا الطيبين والحلوين. وطبعا عم بحكي عن الحلوين، ما خص محمد بهذا الموضوع، انتم فاهمين شو عم بقول انا. ويعطيكم العافية، وبدي اقول لكم شكرا شباب وكلكم ذوق وصبايا.